تحلو حياتي بقرآني، وجمال ذاتي قرآني، تسمو صفاتي يعلو مقامي، وغدا وسامي قرآني. يا الله. قبل رمضان بشهر تقريباً امتلأت شوارع الكويت برسالة جميلة بعنوان منو صاحبك؟ وهل هناك صاحب أجمل من القرآن؟ هذه الحملة لإطلاق تطبيق قرآني جديد بعنوان صاحبي، وهو إهداء من جمعية حفاظ. فلماذا أطلق على هذا التطبيق اسم صاحبي؟ يقال لصاحب القرآن يوم القيامة: اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. يقال لصاحب القرآن، ويأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. اهتداء من هذه الأحاديث النبوية احنا اخترنا تطبيق صاحبي، اسم صاحبي، بأن الإنسان ينال هذا الشرف العظيم، صحبة القرآن الكريم. حرصنا في هذا التطبيق أن نستهدف بالدرجة الأولى الأسرة. تطبيق صاحبي ينفرد بأنه يجمعك مع أسرتك لتلاوة القرآن الكريم، سواء كانوا معك أو حتى خارج البلاد، والتلاوة فيه ميسرة، تبدأ من صفحة واحدة من القرآن الكريم حتى يشارك الصغير والكبير. وهو طبعا أهم ما في التطبيق الختمة الجماعية، احنا نحرص عليها من خلال إنشاء مجموعة قرآنية. المجموعة القرآنية ميزتها أنه يعني يأتيك إشعار من خلال هذه المجموعة، ينبهك موعد القراءة، كمية القراءة. إذا تمت القراءة يأتي لمشرف المجموعة إشعار بأن تم قراءة الورد الفلاني للشخص الفلاني. مزايا التطبيق: إنشاء مجموعتك القرآنية من خلال إرسال رابط لهم عبر التطبيق، معرفة ما أنجزت مع مجموعتك من الآيات والصفحات، معرفة عدد الحروف التي تمت تلاوتها، التذكير بموعد التلاوة. يعطيك عداد الأحرف كما جاء في الحديث: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة ب10 أمثالها. كذلك يعطيك عدد الختمات، سواء كانت الختمة جماعية أو ختمة مقروءة خاصة فيك أو ختمة مسموعة سماعية. ديننا الإسلامي يحثنا على صلة الرحم وحسن الجوار والصحبة الصالحة، فكيف إذا كان هذا التواصل بالقرآن؟ كما أن لكل أسرة جروب في الواتساب، من اليوم يجب أن يكون لكل أسرة جروب لقراءة القرآن الكريم. بالقرآن تصل الأرحام، تتواصل مع أرحامك سواء كانوا معك في نفس البلد أو خارج البلد. لمن يريد أن تحل البركة في بيته في قراءة القرآن، بركة القرآن الكريم في أولاده، في صحته، في عافيته، في أسرته، ما في شك أن القرآن الكريم هو البركة. تطبيق صاحبي يحقق لك هذا الأمر بإذن الله تعالى من خلال متابعة أبنائك، ومن خلال التواصي على والمعاهدة على قراءة القرآن الكريم. أحيانا الإنسان لما يكون لوحده يعني يتكاسل أو يغلب الشيطان في أنه والله ما يكمل ورده أو كذا، لكن لما تكون في ضمن مجموعة قرآنية ويأتيك إشعار وتجد أن الأخوة معاك يعني يتسابقون على الطاعة. من الآن حمل التطبيق أنت وأولادك وأمك وأبوك وربعك، وأنشئ المجاميع القرآنية التي تبدأ في الدنيا بتطبيق صاحبي وتنتهي بأعلى الجنان مع أهل القرآن، إخوانا على سرر متقابلين. صدري بما للناس قال. جزاك الله خير يا شيخ. الله يرفع قدرك. تروى بالنقاء فيه المرتل حلقا، شدوا على الأسماع ما أنكى، فحسبته وغدا وساما قد علا صدري بمال. اليوم يوم الوفاء. تعلمنا من ضيفنا اليوم كيف يكون الوفاء للأم، وكيف يكون الوفاء للأب ولإمام المسجد وللمحفظ، وهذا من جميل خلقه وطيب منبته.
من حلقات القرآن عمري 7 سنوات. في هذا المسجد أجلس مع المشايخ أو حلقات القرآن التابعة لوزارة الأوقاف. أول شخصية تأثرت فيها كوني صغير كان إمام المسجد، كان الشيخ وسام العثمان. شيخنا، أنت بداية حفظك للقرآن كانت لك تجربة مع الشيخ وسام العثمان، عسى الله يحفظه، هو من حفظك كتاب الله عز وجل. اللي أنا بيعرفه وكل المشاهدين يبيعرفونه أهمية أنك تختار في فترة حفظك للقرآن شيخ متقن وضابط لكتاب الله عز وجل. أول شيء يعني الشيخ وسام العثمان كان إمام مسجدنا، مسجد مولانا مرشد. نعم. سابقا اللي أصبح بعدين مسجد الزبن اللي أنا الحين حاليا إمام فيه، وكان متقن، صوته جميل. نعم الشيخ. فتأثرت يعني بشخصيته، بسمته، حتى وأنا صغير مشيته أقلدها. تبارك الله. أي نعم. يعني. أي نعم، سبحان الله. سبحان الله كان له أثر كبير علي بحفظ القرآن الكريم. الشخص نفسه يعني بشكل عام هو اللي كان له تأثير علي في حفظ الكتاب الله عز وجل. تبارك الله. فكان عندي الميول هذا تجاه القرآن، بس يعني ما حصلت الدفعة القوية في الاستمرار. لذلك ظليت تقريبا من 13 سنة إلى 17 سنة يعني أحفظ سور متقطعة. قصة مؤثرة حكاها لنا الشيخ عبد الله يحفظه عن والدته. الله يغفر لها ماتت بحادث سيارة، وهذا الحادث غير حياة الدكتور عبد الله بالكامل. بحث عن شيء ينفع والدته في آخرتها، فما وجد أفضل من حفظه للقرآن الكريم. أنا الوالدة رحمة الله عليها قدر رب العالمين يصير لنا حادث بسوريا بسنة 96. نعم. ويعني الله عز وجل حادث سيارة، والله عز وجل توفاها. كان عمري وقتها يعني 17 سنة. كانت 4 سيارات. نعم. رايحين سوريا بسيارات، وصار حادث بأحد السيارات وتوفت الوالدة رحمة الله عليها ويا ولد أخوي الكبير. ما لحقت على بر الوالدة الله يرحمها، كانت بصحتها وكانت بنشاطها، يعني توفت بحادث ففجأة. فصار عندي ردة فعل شلون انك يعني بترفع منزلتها في الآخرة. فدائما موت الفجأة يكون له أثر على طبعاً. على الإنسان. طبعاً. يعني ما في مقدمات، واحد مريض انت متوقع انه يتوفى. نعم. لكن سبحان الله كان وقعها ايجابي علي، وعوضته بحفظ كتاب الله عز وجل. فخذيت قرار، قلت يعني ببر الوالده الله يرحمها في حفظي لكتاب الله عز وجل. يا الله اجعل طريق سعادتي إيماني، يا الله أسعد به قلبي ينر وجداني، يا الله آنس بقربك وحدتي وجناني. لذلك أول ما رديت يعني شخصيا أنا التزمت مع حلقة اليرموك، مبرة متميزين باليرموك. نعم. كان في تنافس يعني. نعم. كان معنا ماضي الخميس، محمد المطر، الأحوال أعتقد كان. الأحوال. نعم. نعم. لذلك كان في تنافس. نعم. يوم سنة من سنوات الأحوال كان يدرس بأمريكا. نعم. فماضي بروحه. ما ويا أحد. قالوا لي عبد الله ايش رايك تصلي بالمشاري؟ فكنت وقتها عمري 23. اي سنه هذه؟ يعني يمكن 2005. لين هناك كنت في الكليب، قبلها كنت انا في العمير. فقالوا لي تصلي بالمشاري. المشاري يعني مسجد مركز وكذا وكذا. فقلت لهم يلا. سبحان الله هم كان في يعني تجربه جيده في صلاه القيام في مسجد المشاري. فهذا اثر الصحبه. يعني احنا على ايامنا اليرموك اللي طايح حظه حافظ نص القرآن. صحيح. الختمة كانت في سنة 2001 تقريبا، في رمضان في ليلة 27 في مسجد المشاري. واذكر يعني بين ال4 ركعات حطوا لنا ستيج في المسجد، وحطوا لنا قرينا كل واحد قرأ موضع معين، ولبسنا بشوت واعطونا شهادات تقدير، واحتفوا فينا كوننا أول يعني كوكبة تخرج من مبرة المتميزين. إن أعتقد كنا 7 أو 8. فكانت هذه أول يعني احتفاء لحفظ لكتاب الله عز وجل. شيخنا أبو محمد، النسخة القرآنية المذهبة نعم أهداك إياها الوزير المعوشرجي في فترة من الفترات. وكان لها أثر كبير جدا في ارتباطك في حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى.
حدثنا عن هذه التجربة. طبعا ابو خالد رحمه الله عليه الله يرحمه. كان يعني من رواد المسجد ورفيج الوالد رحمه الله عليه. نعم. فكنت اشوفه بالمسجد وكان عمري يعني 7 سنين 8 سنين، فدائما كان يحثني ويشجعني. فلما نعم. كان وزير الاوقاف فقال لي عبد الله هذه نسخه من القران الكريم، نسخه مذهبه. فوقتها يعني ايام التسعينات منو عنده يعني نسخه مذهبه ومعطيك اياها وزير الاوقاف. قال لي شد حيلك يا ولدي وكذا وكذا، ورحمه الله عليه يعني استمر لي قبيل وفاته وهو يتابعني سواء بالحفظ بالدراسه بالعمل. فدائما كان يشجعني وكان له اثر علي في تحفيزي لحفظ كتاب الله عز وجل. الله يجعل كل ما حفظته ان شاء الله في ميزانه. في ميزانه أي لا والله. شك. لا وانا شك. اعتقد ان مسابقه الامير إيه. بدات في عهده لما كان وزير. ايه كان ايه صحيح. ايه محمد. وبعدين كان هو رئيس اللجنه الدائمه. اي نعم. احد المسابقات فزت انا. فوانا طالع كان الشيخ صباح رحمه الله عليه هو اللي يكرمنا. نعم. كان حريص. فهو كان في الخالديه هنا. ايه فهو إيه. كان يمه. فسبحان الله كاني ولده يعني الله. من كثر ما هو مستهل وفرحان. الله أكبر. فسلم علي فقال حق الشيخ صباح رحمه الله ترى هذا عبد الله الهزيم ولد الدون خذه محمد الهزيم. فقال اي نعم والنعم وكذا، لان الوالد رحمه الله عليه كان على علاقه يعني اي نعم. بالشيخ صباح. فكان دائما يفتخر فيني في المحافل كاني واحد من عياله. الله اكبر. فهذا كان يعني ودائما انا حتى لما اروح له قلت له يا ابو خالد ان شاء الله كل حرف قريته في المحراب في ميزان حسناتك. الله اكبر. فبكى وقال لي ابو محمد انت ما شاء الله عليك وفي. الله. فكان الله. يذكرها لي جزاه الله الله خير أكبر. وهو في مرض الموت رحمه الله عليه. شوفوا محمد، فعل بسيط كان هو ما يكلفه شيء غير انك انت ولد كنت في المسجد يشوفك يعرف والدك رحمه الله عليه. إيه؟ كان اللي يسويه بس انه يشجعك. صحيح. احفظ. وهذا احنا نقوله لكل المشاهدين اليوم. صحيح. اذا ما استطعت انك تحفظ القرآن او ما يعني قدر الله عز وجل ما قدر لك انك تحفظ كتاب الله عز صحيح. وجل، كلمة بسيطة تشجع فيها اي ابن صغير سواء من اقاربك او في المسجد. وهذا دليل اليوم امامنا الشيخ ابو محمد. لا شك. انت حفظت القرآن يعني بعد فضل الله عز وجل، كان احد الاسباب ابو خالد لا رحمة الله شك. عليه. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. كان في حفل بوزارة الأوقاف. نعم. وقريت فيه. فكان مدير المسجد وقتها اللي هو أبو أنس العصفور. نعم. كان هو مدير المسجد. نعم. فعقبها كلمني نبيك تصلي بالمسجد الكبير وكذا وكذا. قلت له أوكي موافق. وطبعا أنت عارف المسجد الكبير أي وجه جديد يعطونا أول ليلة. صحيح. تجربة طقة تصير براسه. فالمهم أنا دشيت المسجد وقتها يعني الارتباك وأول ليلة وهيبة المسجد. وعارف انت المسجد الكبير يعطونك برستيج زياده عن اللزوم. الدش تقعد برا الناس تنطرك واحد يسولف وياك وكذا. فالمهم انا دشيت المسجد وقت الصلاه. المهم الحين متواقف تسمع الصوت والناس تقوم. طبعا الفو هذه ضيعت نص الحفظ. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. أنا متأكد أن أكثر وأجمل شيء يتمناه حافظ القرآن لما يصلي والده ووالدته خلفه ويبكون من حسن تلاوته. هذه أجمل وأكبر جائزة في هذه الدنيا لحافظ القرآن. بصلي بهالآيات يقول لي عبد الله بيك تقرأ الآية الفلانية. هو يطلبها منك. إيه فمن ضمن اللي يطلبه بداية سورة النجم وبداية سورة طه. الله. يعني سبحان الله لما أوصل قول الله عز وجل سورة النجم أفتمارونه على ما يرى. الله. أسمع يبكي وراي. الله. أنت تسمع الوالد. إيه أسمع يبكي وراي. الله. الآية الثانية بسورة طه الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. الله. أسمع يبكي وراي. لكن الشيخ عبد الله الله يحفظه
تمنى من الله سبحانه وتعالى أمر آخر حتى تكتمل هذه النعمة. بغض النظر أنه يقول لك اقرأ هذه الآية أنه هو بيسمعها، لا شك، كثر ما هو يشعر بالفخر أن ابني قاعد يخليني أتأثر بهذه الآية. سبحان الله. يعني هي مختلفة ترى تماما. لا شك، لذلك أنت يمكن أبو سالم شعرت فيها بحياتك. أي نعم. يعني صليت وراء ولدك سالم. نعم صليت مع ولدي سالم، وابوي صلى وراي رحمة الله عليه. فذيك، لكن أنا يعني من هالشعور اللي شفت الوالد رحمة الله عليه شلون مفتخر، شلون مستانس ويطلب الآيات اللي يبيها وكذا وكذا. فيصير عندك الشعور ودك نفس ما ابوك ذاقه انت تذوقه. الله يبارك يا محمد. آمين. الله يحفظك. الاسره القرانيه امنياتها لا تتوقف ابدا. لا شك. شيخنا الحبيب، وكان والدك رحمه الله عليه له اثر كبير جدا في تشجيعك على حفظ القران. اكيد. واليوم انت تشجع ابنك عسى الله يحفظه محمد واخوانه على حفظ القران. نعم. كيف تجربتك في البيت؟ كيف تحرص على حفظهم القران واثر القران في البيوت والمجتمع؟ والله شوف شيخ ابو سالم، الانسان يعني يسعى دائما، يعني يحاول يكون قدوه. يعني انا يعني محمد الله يحفظه في البدايه كنت اوديه عند الشيخ عمره مثلا 7-8 سنين، تعرف اللي نص صيده بحلجه ومرتبك وطالع مني من هناك وكذا وكذا. في شوي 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 سبحان الله، لما يعني ولدك لو بغيت انت تحفظه في الغالب ترى ما راح يتقبل منك، لانه يشوفك ابوه تضحك وياه تغشمر وياه كذا كذا، فلازم تشوف شيخ انت تثق فيه وتسلمه ولدك. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. تتنفس الأرواح حين تراه عطرا تفوح شذابه. قدر الله سبحانه وتعالى قبل رمضان بأسبوعين ختم محمد الابن الأكبر للشيخ الدكتور عبد الله الهزيم القرآن الكريم كاملا تبارك الرحمن. ونحن الآن في مسجد الزير في منطقة الروضة نحضر معاكم هذه الختمة المباركة. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. أثلجت صدري فارتويت محبة وملأت عيني يا بني بريقا ونرت بيتي واستقر جداره وفتحت نافذات تهب رحيقا وغدا سيبهرني الوقار بتاجه هذا الطريق إذا استخرت طريقا وغدا سيبهرني الوقار بتاجه هذا الطريق إذا استخرت طريقا. شيخ، في رحلتك القرآنية وحفظك للقرآن وهذه المسيرة أكيد هناك كان معك أشخاص يشجعونك يوقفون معك، أو بالأحرى شخص كان يوقف معك يشجعك يهنيك على إنجازك القرآني أو خدمتك للقرآن، ومن خلال هذا البرنامج ودك أنك أنت تكرمه. من هو هذا الشخص شيخنا؟ الشيخ وسام العثمان. نعم. حفظه الله، هو لا زال إلى الآن موجود، إمام مسجد الزبن في حطين. نعم. فكان هو يعني بعد الله عز وجل له تأثير كبير في مسيرتي. هذا أبو عثمان شيء بسيط، جزاك الله خير. هذا مصحف القرآن والسنة. احنا تسمح لنا ترى الشباب بس من بعيد قاعد يصورون. انا قاعد اشوف بس ماني عارف السالفه. احنا عفويا. هذا وسامي وبرهاني خير
بحر الكلام أحياني، كل اهتمامي أغلى مرامي، سر التزامي قرآني. يا الله اجعل طريق سعادتي إيماني، يا الله أسعد به قلبي ينر وجداني، يا الله آنس بقربك وحدتي وجناني وجناني.